كيف من الممكن أن تتلاعب وتؤثر في الانتخابات الرئاسية لأقوى دولة في العالم؟ وهل فعلتها روسيا حقا؟ وهل كان لدى الرئيس الروسي بوتين مرشحا رئاسيا مفضلا لديه في الانتخابات الرئاسية الأمريكية 2016؟ ولماذا؟ وكيف يمكن للاختراق السبراني أن يحدث أثرا سياسيا واقتصاديا واجتماعيا يغير وجه الولايات المتحدة وبالتالي وجه العالم بأسره؟ وكيف تسبب الإهمال الأمني والتقني لمسؤول أمريكي بإحداث كارثة سياسية لم يكن من الممكن التنبؤ بها؟ مرحبا بكم. تدخل روسي أجنبي في الانتخابات الرئاسية الأمريكية بشكل منهجي ومدروس عن طريق عمليتين رئيسيتين. العملية الأولى حملة إعلامية مكثفة وموجهة ضد الناخب الأمريكي عن طريق جميع قنوات وسائل الإعلام التقليدية والاجتماعية بما فيها فيسبوك، تويتر، يوتيوب وغيرها. وهدف هذه الحملات تشويه صورة المرشحة الرئاسية هيلاري كلينتون بكل ما أوتيت من قوة، وتمجيد وإظهار المرشح الآخر دونالد ترامب بصورة إيجابية وأنه كفء لإدارة البلاد. العملية الثانية عملية اختراق سبرانية تستهدف المرشحة الرئاسية هيلاري كلينتون وكبير مساعديها والموظفين والمتطوعين المشاركين معها في حملتها الانتخابية، إضافة إلى اختراق قاعدة بيانات الحزب الديمقراطي وسرقة المستندات والصور والوثائق منه، ثم نشرها لاحقا بتوقيت معين وضمن استراتيجية منهجية معينة بغرض تشويه سمعة هيلاري كلينتون والتلاعب بالإعلام المحلي الأمريكي ونشر أخبار مضللة بالتزامن مع الحملة الإعلامية الأولى التي كانت قائمة في نفس الوقت. والهدف الرئيسي من هذه العمليات المعلوماتية الأجنبية الروسية هو التأثير على الناخب الأمريكي وإلحاق الضرر بحملة هيلاري كلينتون. في حلقة اليوم سأتحدث معكم عن الحرب السبرانية، أي العملية الروسية المعلوماتية الثانية، وسأغفر الحديث عن العملية الأولى الإعلامية لأنها خارج اختصاص هذه الحلقة. لكن إن كان في العمر بقية وانتهينا من جميع سلاسل الحروب السبرانية فسوف نخصص حلقات للحديث عن الإعلام بكل تفاصيله. خلونا نتذكر أن أهمية الحرب السبرانية ليس فقط في اختراق الأجهزة وتدمير البيانات، وإنما في الاستحواذ على هذه المعلومات التي تمكنهم بالتزامن مع حملات أخرى من إحداث أثر سياسي واقتصادي وإحداث تغيير واسع. فهذه من المهم أن نتذكرها دائما وأبدا. هناك نقطتان مهمتان لا بد من ذكرهما حتى نفهم سياق الحملة السبرانية التي استهدفت الانتخابات الرئاسية الأمريكية والتي كانت بشكل من الأشكال مؤيدة لترامب وضد هيلاري كلينتون. أولا، كان الرئيس الروسي فلاديمير بوتين في إحدى المؤتمرات في عام 2016 في شهر أكتوبر، وقال بوتين في ذلك المؤتمر إن الحل من وجهة نظره لسقوط النظام الليبرالي الغربي والهيمنة على مستقبل العالم الجديد هو صعود الحركات الشعبوية في العالم، وإنه يجب أن ندعم صعود الحركات الشعبوية عالميا. طبعا الشعبوية ستكون مفيدة لبوتين لأن صعود هذه الحركات سيخلق اضطرابات سياسية واقتصادية واجتماعية، مما يعطيه هامش للتحرك وكما يقال للانقضاض على النفوذ وربح النفوذ السياسي والاجتماعي والاقتصادي وغيره. لابد أن نوضح أن هيلاري كلينتون تعتبر ممثلة للمؤسسة الحكومية التقليدية القديمة الرصينة،
بينما ترامب هو نموذج شعبوي جديد لا يؤمن بهذه الرولز أو الإجراءات أو القوانين التقليدية المحترمة من جيل إلى جيل، بل هو يأتي ويكسر مثل هكذا تقاليد. النقطة الثانية، هناك عداء شخصي بين بوتين وهيلاري كلينتون، بل إن بوتين اتهم كلينتون عندما كانت وزيرة للخارجية الأمريكية في عام 2011 أن تصريحاتها قد تسببت بإحداث اضطراب وتهييج للشارع الروسي الذي قام بمظاهرات حاشدة ضد الحكومة الروسية، واتهم بوتين تلك المظاهرات بأنها بسبب تصريحات وكلام كلينتون عن روسيا وقتها. أكثر من ذلك، فإن هيلاري كانت قد هاجمت بوتين في عام 2012 عندما حول نظام الحكم في روسيا من نظام رئاسة الوزراء إلى النظام الرئاسي، ووقتها تحول بوتين من رئيس الوزراء إلى رئيس للدولة، وهاجمت كلينتون هذا التحول ووصفته بأنه تحول غير ديمقراطي. فالخلاصة أن العلاقة بين الاثنين ولن تكن علاقة صافية كما يقال. وبالمحصلة فإن البرنامج الانتخابي لترامب كان متناغما مع المصالح الروسية في العالم. ترامب مثلا أيد التدخل الروسي في سوريا والتدخل العسكري الروسي في أوكرانيا وإلحاق جزيرة القرم بها. إذن التناغم كبير بين مصلحة روسيا وبين البرنامج الانتخابي الذي أذاعه أو أعلنه على الملأ ترامب وقتها. في مارس 2016 ترسل الوحدات السبرانية الروسية إيميلا مخادعا لعدة موظفين ومسؤولين في الحملة الانتخابية لهيلاري كلينتون لأجل الوصول إلى أجهزتهم واختراقها. ومن أبرز الشخصيات التي وصلها هذا الإيميل الروسي المخادع هو جون بوديستا، رئيس الحملة الانتخابية لهيلاري كلينتون، والذي كان لديه عدة مناصب استشارية وقيادية في إدارة الرئيس الأمريكي أوباما والرئيس الأسبق بيل كلينتون. هذا الإيميل المخادع كان إيميل على هيئة تحذير أمني من جوجل، يدعي فيه صاحبه أن شركة جوجل المالكة للإيميل قد أوقفت عملية اختراق لحساب الإيميل الإلكتروني، وبالتالي نطالبك فورا بتغيير كلمة السر، ووضعوا له الرابط حتى يغير كلمة السر. شك جون بوديستا في هذا الإيميل قليلا. خلينا نتذكر أنه هو رجل مشغول جدا، تأتيه باليوم على الأقل مئات الإيميلات ربما، وقد أحيانا من بينها الإيميلات يأتي واحد مخادع كما يقال. عموما قام بتحويل هذا الإيميل لرئيس الموظفين ليسأله عن كنهه. رئيس الموظفين حوله بدوره إلى مسؤول IT only، مسؤول تقنية معلومات وليس خبير سبراني أمني. مسؤول الاي تي البريء هذا قال هذا ايميل حقيقي وشرعي، وان جوجل اخفقت عملية الاختراق وطالبه بالتغيير لكلمة السر، واضافة الى ذلك وتحقيق رمز التحقق بخطوتين، واردف له الرابط لفعل ذلك. الذي حصل أن جون بوديستا لم يضغط على الرابط الذي أرسله له المسؤول التقني مسؤول اي تي، بل ذهب إلى نفس الإيميل المخادع ودخل على الرابط وغير كلمة السر، مما يعني أن المخترقين الروس أصبح بحوزتهم كلمة السر لهذا الرجل المهم في الحملة الانتخابية. تم سرقة أو وصول لجميع إيميلات جون بوديستا، والذي تبلغ أكثر من 60,000 إيميل. استغرقت هذا الوصول السري عدة أشهر من غير علم جون بوديستا، حتى قام المخترقون لاحقا بتسريب بعض هذه البيانات. أكبر خطأ يحصل هنا أن جون بوديستا رئيس الحملة الانتخابية لهيلاري ومسؤول كبير سابق في إدارة أوباما وإدارة بيل كلينتون يقوم بإرسال واستقبال إيميلات ومعلومات حساسة عن طريق إيميل جيميل التابع لشركة جوجل التجارية، وهذا خطأ لا يغتفر. قامت به كذلك هيلاري كلينتون لاحقا. أنت كمسؤول رسمي كان ينبغي أن تستخدم إيميل معرف حكوميا، الدومين حكومي حتى يكون مؤمن، ولا
يعني تجعل نفسك عرضة لاختراق سهل عن طريق استخدام إيميل تجاري. هذا أولا. ثانيا، الإهمال التقني وعدم الوعي السبراني. مسؤول الاي تي الذي قال نعم غير ولا تغير. بغض النظر، الخلاصة أن الحزب الديمقراطي كما يقال في العامية يعني أكل على رأسه. ثم بعدها بشهر واحد في أبريل 2016 يقوم الروس باختراق الحزب الديمقراطي والذي تمثله هيلاري كلينتون، ثم يقومون باختراق لجنة الانتخابات المحلية التابعة لأعضاء الكونغرس الديمقراطيين ويستحوذوا على الآلاف من الوثائق. نذكر هنا أن الانتخابات الأمريكية كانت سوف تحصل في نوفمبر 2016، والعمليات الروسية ضد الانتخابات الرئاسية الأمريكية بدأت فقط بعدة أشهر من نفس العام، نتحدث مارش، أبريل والشهور التالية. وفي شهر يونيو 2016 يظهر مخترق اسمه جوسيفار 2 أو 2، وهذه الشخصية الوهمية تدعي أن لديها وصول للعديد من الوثائق المخترقة من الحزب الديمقراطي في الولايات المتحدة، ويقوم بنشرها على موقع أسس حديثا اسمه DC Leaks. هذا الموقع تم تأسيسه كذلك في شهر يونيو 2016. وبعدها بعدة أيام يظهر الحزب الديمقراطي على الملأ ليؤكد أنه قد تعرض للاختراق وأن هناك الآلاف من الوثائق والمستندات قد سربت إلى الخارج، واتهم الحزب الديمقراطي الاستخبارات الروسية بأنها هي من تقف خلف هذا العمل. بالمناسبة جوسيفار 2 هذه الشخصية الوهمية تدعي بأنها شخصية رومانية، لكن التقديرات الأمنية تقول أنها مرتبطة بالاستخبارات الروسية، بل يذهب بعضهم أن هذه الشخصية هي شخصية لضابط روسي رفيع المستوى. كذلك الموقع الذي أسس DC Leaks لنشر الوثائق المسروقة يعتقد كذلك أن الاستخبارات الروسية هي التي أسست هذا الموقع لنشر تسريباتها لإحداث التلاعب في المجتمع الأمريكي وإعلامه. يعني بالعربي الفصيح، قامت روسيا باختراق البيانات والوثائق، أظهرت شخصية وهمية تدعي أن لديها هذه الوثائق، أسست موقع لنشر هذه الوثائق، يعني من الباب للمحراب عملية متكاملة للإنتاج والتوزيع والإشراف العام من قبل الاستخبارات الروسية. طيب، ما هو موقع DC Leaks الذي أسسته الاستخبارات الروسية لنشر الوثائق المسروقة؟ يعرف DC Leaks نفسه كذبا بأنه موقع أسسه ناشطون أمريكيون مخترقون American Hacktivists، ويدعي بأنه موقع يهتم بنشر الديمقراطية وحرية الرأي والتعبير، وكما يقال صوت الناس وإرادتهم ضد صوت الحكومات وأشياء من هذه القبيل، والاستخبارات الروسية برمتها هي من تقف خلفه. يبدأ الموقع بنشر الوثائق والمستندات المخترقة من حملة هيلاري والحزب الديمقراطي، ثم يقوم بتسريبها بشكل ممنهج ومدروس وبطيء خطوة خطوة كما يقال، لأجل إحداث زوبعة إعلامية ضدها، وما إن تهدأ هذه الزوبعة حتى يحدث هناك تسريب جديد، زوبعة أخرى، زوبعة وراء زوبعة، بهدف تشويه سمعة هيلاري كلينتون وتدميرها تماما معنويا. طبعا لا ننسى كل هذه الاختراقات كانت تحصل بالتزامن مع الحملة الإعلامية التي هي العملية الأولى المعلوماتية التي أشرنا لها سابقا. هذه التسريبات كانت تتحدث عن عدة قضايا، مثلا مزاعم فساد واستغلال للسلطة أو العلاقات الشخصية مقابل الحصول على تمويل مالي لدعم مبادرة كلينتون العالمية، وأيضا تسريبات أن زوجها الرئيس السابق بيل كلينتون قد حصل على تمويل مباشر ومال في حسابه الخاص مقابل حضور اجتماعات أو نصائح أو جلسات مع أشخاص.
وأمور من هذا النوع. تضمنت التسريبات كذلك تسريب لإيميل بين رئيس الحملة الانتخابية لهيلاري كلينتون وأحد الموظفين، وهم يغتابون وينمون في هيلاري كلينتون نفسها، ووصفوها بأنها امرأة تملك غريزة فظيعة وأنها امرأة سيئة. سرب الموقع هذا الإيميل بين موظفين هيلاري كلينتون، وطبعا ترامب كان مبسوط وبدأ يظهر في الإعلام ويقول لو أن هيلاري كلينتون كانت تحترم نفسها لفصلت هؤلاء الموظفين، لكنها امرأة لا تحترم نفسها وبالتالي غير مؤهلة للقيادة، وهكذا دواليك. وأكثر من ذلك تسريب يظهر ضد هيلاري كلينتون بأنها كانت تستخدم إيميلها الشخصي التجاري عندما كانت وزيرة لخارجية أمريكا، وكانت تستخدم إيميلها الشخصي لتبادل الرسائل والإيميلات مع عدة مسؤولين أمريكيين، مما يعني أن إيميلها كان عرضة للاختراق وبالتالي تهديد المصالح الأمريكية والأمن القومي الأمريكي. فكيف لوزير خارجية أمريكية أن تستخدم إيميل غير مؤمن؟ وطبعا جاء ترامب وحدثت زوبعة إعلامية أن هذه سيدة ليست كفء وليس لديها المهارات اللازمة لإدارة البلاد بسبب إهمالها الأمني. ويأتي الآن شهر يوليو 2016، حتى هذه اللحظة كان الشخصية الوهمية جوسيفار 2 يسرب هذه الوثائق للموقع الجديد DC Leaks، لكن في شهر 7 2016 يبدأ هذا المخترق بتسريب الوثائق إلى موقع آخر، وهو موقع WikiLeaks المعروف. قام الروس بتسريب هذه الوثائق إلى مؤسس موقع ويكيليكس المعروف، وفي نهاية المطاف تم استخدامه من قبل الاستخبارات الروسية، ولا ندري هل كان صاحب موقع ويكيليكس على علم بأنه يتم استخدامه من الروس أو لا، فهذه قضية أخرى وهناك الكثير من الكلام حول هذه النقطة. لكن كل ما أستطيع قوله هنا أن مؤسس موقع ويكيليكس جوليان أسانج هو على عداء شخصي مع هيلاري كلينتون كذلك. على الهامش، فإن موقع ويكيليكس الذي تأسس في عام 2010 بدأ أول ما بدأ بتسريب وثائق تدين وحشية وهمجية الجيش الأمريكي في العراق وأفغانستان، ونشر إحدى مقاطع الفيديو الذي سأضعه لكم أسفل هذا الفيديو، وهو يظهر همجية الجنود الأمريكان في التعامل مع المدنيين العراقيين وكيف يتعاملون معهم وكأنهم في ألعاب فيديو بغير احترام للنفس البشرية. تسريبات الموقع تجاوزت أكثر من ذلك، بل إنها تسببت في زلزال وهزات كبيرة ضد مدعي الحرية والديمقراطية الأمريكية، لدرجة أنه يقال، وهذا تسريب، أن هيلاري كلينتون في إحدى الاجتماعات الخاصة قالت: ألا نستطيع أن نتخلص من جوليان أسانج عن طريق الدرون، أي الطائرة من غير طيار. ربما يكون هذا هو السبب الآخر الذي دفع بجوليان أسانج لتبني نشر هذه التسريبات والوثائق ضد هيلاري كلينتون. عموما لا أريد أن أخرج عن سياق الحلقة، لكن إن حصلت لنا فرصة قد نعمل حلقة متخصصة عن ويكيليكس من الألف إلى الياء. استمر سيل التسريبات من كل فج عميق، وبدأ الإعلام التقليدي مع الاجتماعي بتناول هذه التسريبات وتحليلها وتمحيصها، يعني خلق كما يقال أثر كبير جدا، أثر في مصداقية وأهلية هيلاري كلينتون. هذه الحملات الإعلامية والتسريبات مرة أخرى كانت قبل الانتخابات الأمريكية بشهور قليلة،
يعني خلقت زخم كبير جدا وأضرت بسمعة هيلاري كلينتون كثيرا. يجب أن نقول هنا أن موقع ويكيليكس ومؤسسه جوليان أسانج لم يكونوا نزيهين أو شفافين في طريقة تعاطيهم مع الوثائق المسربة، بل كانوا كأنهم مسيسين يقومون بتسريب الوثائق بوقت معين وبيعني أسلوب معين لإحداث أثر سلبي ضد هيلاري كلينتون. مثلا في أكتوبر 2016 ظهر على الإعلام تسريب قديم فضيحة لترامب يعرف إعلاميا بأكسس هوليوود تيب، وهذا مقطع يظهر فيه ترامب، مقطع قديم له، وهو يتحدث عن النساء بطريقة مهينة وعنصرية وفيها امتهان كبير للمرأة. ظهر هذا التسريب على الإعلام وكان كما يقال يعني ضربة قوية ضد ترامب. هذا التسريب ضد ترامب كان سيسبب ربما بكارثة له وبمصداقيته وأهليته في الانتخابات. وما بدأ التسريب الظهور حتى بدأ الإعلام الأمريكي التقليدي بتناول الحدث والتحليلات والضيوف إلى آخره، لكن لم تمضي ساعة واحدة على تسريب ترامب إلا ويظهر ويكيليكس ليسرب آلاف الإيميلات الجديدة ضد هيلاري كلينتون، الأمر الذي قام بتشتيت انتباه الإعلام الأمريكي والمواطن والناخب الأمريكي من فضيحة ترامب إلى هيلاري كلينتون مرة أخرى. واستمرت هذه التسريبات أو حرب التسريبات التي جاءت من اختراقات السايبر حتى شهر نوفمبر الذي حصل فيه الانتخابات الأمريكية، وانتهى المطاف بفوز ترامب وخسارة هيلاري كلينتون في نوفمبر 2016. لم تمضي 3 أيام على انتهاء الانتخابات الأمريكية وإعلان فوز ترامب إلا وتقوم السفارة الروسية في واشنطن بفتح قنوات جديدة مع الإدارة الأمريكية المنتخبة، وتم تنسيق اتصال هاتفي بين الرئيس بوتين والرئيس الرئيس المنتخب ترامب ليهنئه بفوزه بالانتخابات وأنه فوز مستحق، وبأن البلدين يتطلعان إلى تعزيز العلاقات الثنائية بينهما. وقام رئيس الصندوق السيادي الروسي كريل ديمتريف بالتواصل مع صديق لجاريد كوشنر زوج ابنة ترامب إيفانكا ترامب، وسلمه مسودة لوثيقة تصالحية بين روسيا والولايات المتحدة، وقال لصديق جاريد كوشنر: هذه الرسالة تم الموافقة عليها من قبل بوتين. صديق كوشنر الذي تسلم هذه الرسالة ليس له أي صفة رسمية، ليس عضوا في الحملة الانتخابية لترامب، وليس عضوا في الفريق الرئاسي الانتقالي الذي كان يسير الأمور في أواخر عهد أوباما حتى يستلم الحكم في يناير 2017. لم يكن له أي منصب رسمي، مجرد صديق لجاريد كوشنر، هذا كل ما في الأمر. هذا الصديق والصديق وقت الضيق سلم الرسالة لجاريد كوشنر الذي بدوره قام بتحويلها لمسؤولين في إدارة ترامب. أصدرت وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية CIA ومكتب التحقيقات الفيدرالي الأمريكي FBI ووكالة الأمن الوطني تقييما استخباراتيا مشتركا يؤكد فيه حصول تلاعب بالانتخابات الرئاسية الأمريكية، ويؤكد حصول تدخل روسي لتدمير سمعة هيلاري كلينتون وللدفع بترامب ليكون هو الفائز في هذه الانتخابات. في ديسمبر 2016 وفي الأيام الأخيرة للرئيس الديمقراطي باراك أوباما الذي كان يلملم عفشه وعلى وشك أن يغادر المكتب البيضاوي الأمريكي ليسلم السلطة إلى ترامب، قبل انتهاء منصبه بأيام قليلة يفرض أوباما عقوبات اقتصادية ضد روسيا بسبب تدخلها في الانتخابات الأمريكية. قامت عدة لجان من الكونغرس بالدعوة إلى تحقيق مفصل عن التدخل الروسي في الانتخابات الأمريكية، وقاد هذه التحقيقات جيمس كومي رئيس FBI الذي لم يستمر في عمله أكثر من 7 أسابيع قبل أن يقوم الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بفصله من عمله.
هل يا ترى استيقظ الأمريكان بعد خراب مالطا؟ وهل نجح الروس في تحقيق أهدافهم؟ أخبروني ما هو رأيكم في التعليقات. طبتم وطابت أوقاتكم.